اخواتي الاخبار، سمعت ان تشابتر 2 بروبلمز الدنيا مش احسن حاجه، فطردت اخويا بره الاوضه واخدت الايباد بتاعه، وحرفيا يعني قدامي نص ساعه بالظبط، اخلص الدنيا دي عشان انا اصلا ورايا شغل بكره. يلا بينا نخلصه في السريع بس. واول حاجه عايزين نعملها او نتفق عليها في تشابتر 2 عشان هنستخدمها كتير هي التحويله من الماس. هو الخط تخين كده ليه؟ ماشي يا محمد، مش هديله الايباد تاني رغم ان هو بتاعه، بس مش هديله. ماشي، المهم اول حاجه نتفق عليها ايه؟ التحويله من الماس لحد الكونسنتريشن. التحويله دي بالنسبه لي حياتنا بجد، هنستخدمها في شابتر 2 و3 و4، وهي اهم حاجه لازم نفهمها كده. فاحنا متفقين ان الماس في ريليشن بين الماس ومين؟ دايما حلقه الوصل اللي في النص، ودايما حلقه الوصل في كل حاجه عموما النمبر اوف مولز. خليك عارف ان النمبر اوف مولز دي حلقه الوصل بين اي حاجه، اي مسالتين، ايه الرابط بينهم؟ النمبر اوف مول، يا النمبر اوف مول يا الكونسنتريشن، وفي الاغلب بتبقى النمبر اوف مول. فخليك عارف ان النمبر اوف مول دي حلقه الوصل بتاعت اي حاجه. هي اشمعنى حلقه الوصل؟ عشان النمبر اوف مول ايكوال الماس على المولر ماس، الام على الام ام. فكده اقدر اجيب النمبر اوف مول من الماس. ليه؟ لان المولر ماس كده كده معايا ارقام في اقواس، وبعدها الكونسنتريشن بيساوي ايه؟ النمبر اوف مول على الفوليوم. فكده انا حولت من الماس للكونسنتريشن، بس عديت على مين في النص؟ النمبر اوف مول. التحويله دي حرفيا هي اساس كل حاجه. ممكن تحفظ التحويله على طول ان هي ايه؟ لو معانا ماس وعايزين نجيب كونسنتريشن، اقسم على حاجتين اللي هي المولر ماس وتقسم على الفوليوم. ولو اخدت بالك هي جايه من نفس القانون، عشان ماس على مولر ماس هيديك النمبر اوف مول، والفوليوم تحت زي ما هو. لو مش عاجباك امشي على الخطوتين عادي، انا مهم عندي تعرف تحول. وان انت لو من كونسنتريشن عايز تروح تجيب ماس، هتعمل العكس، هتقوم قايل الكونسنتريشن وتضرب في حاجتين. طب خلاص يا عم، عرفنا انك جامد قوي ماشي. المهم هتقوم ضارب في حاجتين اللي هما الام ام والفوليوم. فانت تحفظ ان انت من الماس للكونسنتريشن بتقسم، ومن الكونسنتريشن للماس بتضرب، وخلاص، والحاجتين موجودين. عايز تحفظها كده احفظها، عايز تحفظها زي اللي فوق احفظها. ماشي، ودي دي كمان فصل. هنتكلم في الضلمه ولا ايه؟ ماشي استنى. هوبا. بس يعني الدنيا ملخبطه خالص، بس هعمله لك، انا لسه بعمل لك الفيديو. المهم عايز تحفظها كده احفظها، عايز تحفظها كده احفظها. المهم التحويله دي تبقى عارف. يبقى التحويله دي ممكن تتعمل على طريقه بخطوتين، اللي هو ايه؟ من الماس للنمبر اوف مول، ومن النمبر اوف مول للكونسنتريشن. احنا عارفين ان النمبر اوف مول ماس على مولر ماس، والثانيه ان النمبر اوف مول ده قلنا اهم حاجه هو السي في بتاعك، فتفتكر ان النمبر اوف مول بيساوي الكونسنتريشن في الفوليوم، وتحول للكونسنتريشن، او تقسم على مولر ماس وفوليوم وتضرب على مولر ماس وفوليوم وانت راجع. وخلاص كده حفظتهم. شوف ادي مريحك اكتر وعيش، بس اهم حاجه تعرف لي ازاي تحول. تستخدم كده تقعد تحول لي من ماس لكونسنتريشن لحد تعملها بعينيك كده. يعني انا بقيت بعملها بعينيا، فاهم؟ دي حاجه مهمه جدا، وتبقى عارف ان طالما معاك ماس اكنك معاك كونسنتريشن، وطالما معاك كونسنتريشن اكنك معاك ماس. المهم يبقى معاك فوليوم بس. تمام؟ حلو. المسائل عندنا بقى بتتقسم لايه؟ البروبلمز بتاعت تشابتر 2 بتتقسم لايه؟ بتتقسم لثلاث انواع. ايه هم الثلاث انواع؟ التايتريشن، ما اعرفش اسمها ايه بالعربي، يعني هحاول اعمل الفيديو ملائم للعربي برضو، بس ما اعرفش يعني اسمها ايه بالعربي الصراحه. وعندنا مسائل الووتر، ومسائل الووتر دي باينه من اسمها، يعني المساله اللي فيها بنبخر الميه، اللي هي الفوليتلايزيشن او التبخير. واخر نوع مسائل البريسبتيشن. نمسك واحده واحده، نخش في التايتريشن كده الاول. اهو هنتكلم عن التايتريشن. والتايتريشن دي بتتقسم لايه؟ ان انا بيبقى عندي التايتريشن دي يعني حاجتين عكس بعض. اي حاجتين عكس بعض بقى، اسيد وبيز، ريدوكس، اوكسيدايزنج ايجنت وريديوسنج ايجنت. واحد بيعمل بريسبتيت وواحد تاني ما بيعملش بريسبتيت. اي حاجتين عكس بعض، يعني ممكن تبقى ثلاث حاجات: اسيد وبيز اللي هو النيوتراليزيشن، الريدوكس، وال كان اسمها ايه يا ربي؟ البريسبتيشن. هو انا نسيتها ليه؟ ما انا لسه قايلها من ده الاي دي اتش دي اللي كنت بقول عليه في فيديو بس. فالمهم هم دول الحاجات. انا عندي مين اللي عندي في المنهج؟ اللي عندي في المنهج بتاعه الاسيد والبيز بس. واتقال عندك ان في حاجه تانية اسمها تايتريشن، اسمها قصدي الانديكيتور، ودي اللي بتحدد اللون، تحدد انت اسيد ولا بيز ولا نيوترال. والانديكيتور عندك 4 انديكيتور في المنهج، طبعا مش هتحفظهم، هتشوفهم من كتيب المفاهيم وتعرف مكانهم وتستخدمهم من كتيب المفاهيم. المهم عندي ايه بقى؟ المسائل.
هيجي يقول لك ايه؟ هيجي يقول لك ان انا حطيت اسيد على بيز، او هيقول لك لافز تايتريشن، او هيقول لك لافز نيوتراليزيشن. وكل اللي انت هتعمله ايه؟ هتعمل لي حاجتين، هتكتب الايكويشن وبعدها هنطلع الجيفن. يعني ايه؟ هتكتب الايكويشن، هنقول ان هو اداك اي 2 اسيد وبيز، اجيب لك 2 اسيد وبيز صعبين اهو، H3BO4 بلس كالسيوم هيدروكسيد. دي من ارخم الايكويشنز اللي ممكن يجيبها لك. هتديني ايه؟ اهو نقول هتديني ايه؟ كل اللي انت هتعمله ايه؟ اهم حاجه بالنسبه لي البالانس. تصدق انا مش مهتم هو هيديني ايه، المهم عندي البالانس. تعمل لي ايه؟ تنزل لي ال3 دي هنا وال2 دي هنا، وده بالانس لاي اسيد وبيز رياكشن. طب هتقول لي في بيزز ما بيبقاش فيها الاو اتش، زي مثلا الصوديوم كربونات. هتعمل ايه لو جالك صوديوم كربونات؟ هتعتبر ان ال2 بتاعت الصوديوم دي هي كانها الاو اتش وتنزلها الناحيه الثانيه، تروح توديها الناحيه الثانيه بس. فعندك اهو واحد من اصعب الرياكشنز حرفيا الموجوده للاسيد والبيز. كل اللي تعمله ايه؟ الاتش تنزل هنا والاو اتش تنزل الناحيه الثانيه، حرفيا كده عملت البالانس. وبعدها طلع الجيفن ام اي في اي ان اي ام بي في بي ان بي، والباقي سهل. الام ايه كونسنتريشن الاسيد، الام بي كونسنتريشن البيز، الفي يا جدعان خلاص في ايه عشان انا ماشي. المهم الفي ده الفوليوم، والفي بي ده فوليوم البيز، الان ايه رقم الاسيد اللي جنب الاسيد، مش ال3 الرقم اللي جنب الاسيد اللي نزلناه اللي هو ال2، والان بي الرقم اللي نزلناه جنب البيز اللي هو ال3. طلعت الجيفنز. هتلاقي عندك يا ايه؟ عندك بقى هنا حوار، يا هتلاقي واحده بس هي اللي ناقصه، الام اي مثلا بس هي اللي ناقصه. كل اللي انت هتعمله ايه؟ هتقول ان ام اي في اي اوفر ان اي ايكوال ام بي في بي اوفر ان بي. لو عندك واحده ناقصه عوض شيفت سولف، او بتعرف تعوض هتجيبها، مفيش اي مشكله. طب المشكله ايه؟ لما يبقى في اتنين من نفس الصف ناقصين، ساعتها هو بيعتمد على ايه؟ بيعتمد على اول قانون قلناه فوق بقى، اللي هو ايه؟ ان النمبر اوف مول ايكوال، قلنا النمبر اوف مول دي حياتك اللي هو السي في بتاعك، بتساوي الكونسنتريشن في الفوليوم. طب مش ده كونسنتريشن وده فوليوم؟ خلاص طالما الاثنين متشالين عندك شيلهم وحط مكانهم نمبر اوف مول. يبقى امتى بعمل كده؟ لما يبقوا الاثنين مش موجودين، او جس وات انا ممكن اعمل كده على طول طالما انا معايا كونسنتريشن وفي هي كده كده النمبر اوف مول. فانا امتى بشيله وبعمل كده؟ لما يبقى مش مديني الفوليوم او مش مديني الكونسنتريشن. ليه؟ عشان انا معيش دي او معيش دي، فهضطر ان انا اشتغل بيها لما يبقى مش مديني الاثنين. فاهم قصدي؟ فدي كده فكره ايه؟ الاسيد والبيز بسرعه. ونوعين المسائل، اللي هو النوع اللي يديك اكس واحده والنوع اللي يديك اتنين ناقصين. انا طبعا بقول بسرعه عشان ده يعتبر ريكاب او طريقه تفكير ازاي تفكر بسرعه وبفكرك بيها. تمام؟ حلو. عندنا النوع الثاني مسائل الووتر، اللي هي مسائل الفوليتلايزيشن. والفكره كلها بسيطه. ايه هي مسائل الفوليتلايزيشن او هي مسائل الووتر؟ الفكره كلها ان انا عندي من الاخر اعتبر عندك ايه؟ عندك عامل حمار في المعمل، كل اللي هو عمله بل الملح بتاعي. فانا عايز اعرف كان عندي ملح قد ايه اللي اتبل. فكل اللي انت هتعمله ايه؟ مش عندك ملح مبلول، هنقول مثلا ان هو صوديوم كربونات مبلول اهو. كل اللي انت هتعمله ايه؟ هتروح تسخنه. فلما تسخنه ايه اللي يحصل للميه؟ منطقيه، الميه تتبخر اهي، فيطلع الميه كبخار، ويطلع عندك ال Na2CO3. ما تنساش بس ايه؟ ما تنساش الاكس هنا، اكس اتش 2 او عشان هم اكس بس. وكل اللي هتعمله ايه؟ هيبقى مديك لو قلت لك ان وزن الملح 10 جرام واتبقى لي 3 جرام، يبقى في قد ايه اتبخر بذمتك؟ 7 جرام. ممكن اشتغل بالبرسنتج، اقول لك ان ده كان 100%، نسبة ده قد ايه؟ كانت 30%، يبقى نسبة ده قد ايه؟ اكيد 70%. فممكن اشتغل برسنتج، ممكن اشتغل ارقام، هي كده كده ريشيو فمش هتفرق معايا. بس جبت بقى بالبرسنتج او جبت بالارقام، كل اللي هعمله بعدها ايه؟ اهو يعني انا هيبقى عندي يا دي يا هيبقى عندي دي، مش هيبقى عندي الاثنين كده كده. بس فهنعتبر ان احنا شغالين بارقام اهو ماس. جبتها بعدها كل اللي انا هعمله ايه؟ تحت السولت مولر ماس، وتحت الووتر اكس 18، وتشتغل وتجيب الاكس بس. ممكن اقول حاجه، ساعات بيجي يقول لك برسنتج الووتر قد ايه. طب برسنتج اي حاجه، هي ماس الووتر طبعا على التوتال اللي هو ايه؟ اللي هو ماس السولت اللي هو هنا 1 جرام اهو، هنا هو كام؟ 10 جرام معلش، تايمز 100. يعني هو لو طالب منك البرسنتج مش محتاج تجيب الاكس، لا مش محتاج تجيب الاكس، انت محتاج تجيب البرسنتج بس. عشان انا بقول لك انت هتروح تجيب الاكس ويطلع طالب الماس وتلاقي ان الاكس ما كانش ليها لازمه، فما نخشش بالمساله بدماغنا كده، فاهم؟ لا يعني شوف هو طالب ايه الاول بس. دي كده مساله الووتر. اخر حاجه مساله البرسبتيت، هنعملها هنا شويه. مساله البرسبتيت دي بقى فكرتها كلها ايه؟ ان انا بيبقى عندي اتنين سولز اتحطوا على بعض. هي مشكلتها الاكبر ان انت لازم تبقى عارف البرسبتيت اللي موجودين عندك في المنهج، ودي ممكن تعرفهم من الفيديو اللي انا كنت نزلته اللي فيه روشيتا، اللي هي السولز اللي بتعمل دايما برسبتيت، وفي سولز دايما بتبقى دايما، فدي تعرفها منها. فعندنا اتنين سولز هيعملوا مثلا، هنقول رياكشن زي ايه؟
صوديوم نيتريت. المهم يعني في سولتس تبقى عارف دايما انها دايبه، زي مين؟ صوديوم، بوتاسيوم، امونيوم، دول دايما دايبين كده كده هتشوفهم دايما دايبين. ومين تاني دايما دايب؟ الكرباي كربونات و كان ايه يا ربي؟ النيتريت والاسيتيت. الحاجات دي دايما هتلاقيهم، ودول دايما ايه؟ دايبين. عندك 6 حاجات تانية دايما بريسبتيت، اللي هم مين؟ هجيب فضه على راي ناصر. والله بحب ناصر، انا شغال معاه انا مش ماشي. فكك من اللي انا قلته ده دلوقتي. والبي بي هجيب فضه، تمام؟ دول دايما ايه؟ بريسبتيت. وعندك ما عدا لو مسكوا في ال3 دول، يعني دايما بريسبتيت ما عدا لو مسكوا في ال3 دول. وعندك مين تاني؟ الكربونات والفوسفات والسلفر، دول دايما بريسبتيت ما عدا لو مسكوا في ال3 دول. فاهم قصدي؟ بس فدايما هتلاقي حاجه من دول موجود في الاغلب يعني. فهنقول مثلا ان هو صوديوم سلفايد بلس اي جي ان او 3. اهم حاجه واصعب حاجه هنا بقى ايه؟ ان انت تعمل بالانس. هيطلع لك اي جي 2 اس بلس ان اي ان او 3. بص لما تلاقي ان الان اي دخلت 2 وطلعت واحده، اكيد في هنا 2، والان او 3 نفس الكلام، خلصنا البالانس. بالانس مش رخم، انت بس تركز على الحاجه زي الصوديوم او النيتريت، الحاجه البسيطه ومنها هتعرف البالانس. تمام؟ بس بعد ما عملنا البالانس كل اللي انا هعمله ايه؟ هيبقى مديني معلومه عن واحد، هيقول لك مثلا ان كونسنتريشن الاي جي ان او 3 كان، او النمبر اوف مول بتاعتها 0.7، فمديك معلومه عن الاي جي ان او 3 وهيطلب معلومه عن البريسبتيت، فتكتبهم لوحده. مش هو مديني معلومه عن واحد وطالب معلومه عن واحد اهو، تكتبهم لوحده. وبعد ما كتبتهم لوحدهم هكتب المعلومه اللي هو طالبها هنا، واحط اللي انا عايزه هنا. هقول مثلا انا عايز اكس جرام اهو، هو مديني ايه؟ 0.7 مول، يبقى اكيد تحت المول هكتب مول. انا مهم عندي تحت بعض لازم يبقوا زي بعض. طب هنا لا، ممكن احول من مول لجرام، من مول لفوليوم، من مول لاي حاجه، المهم تحت بعض نفس اليونت. فهنا ده مول صح، فال 0.7 يبقى تحتها ايه؟ 2 مول برضه. وهنا اكس جرام، يبقى هنا تحتها ايه؟ مولر ماس. طب هل في بالانس؟ مفيش بالانس، ما تنساش ان البالانس ده نزل، عشان كده هي بكام؟ ب2. بس والفكره دي كلها، وتقدر تجيب من هنا الاكس جرام وخلص. حلو. ايه اللي بيلخبط؟ اللي بيلخبط في الامتحان ان هو ما بيجيبلكش مساله واحده. يعني ايه ما بيجيبلكش مساله واحده؟ يعني هو ما بيجيبش البريسبتيت لوحدها، ولا بيجيب الووتر لوحدها، ولا بيجيب التيتريشن لوحدها، هو بيدخلهم في بعض. يعني ايه بيدخلهم في بعض؟ يعني يجيب لك مساله ووتر جواها تيتريشن، يقول لك مثلا تخيل ان انا عندي صوديوم كربونات كان دوت اكس اتش 2 او اهو بالظبط كده، يقول لك دوبته في ميه وعملت له نيوتراليزيشن بالسلفوريك اسيد، اعرف لي الاكس. فانت تعمل ايه في مساله زي كده؟ كل اللي انت هتعمله هتروح، انا عندي سؤال، لو سولت ماسك في ميه ودوبته في ميه، هل الميه هتاثر؟ اكيد الميه مش مهتمه بالنسبه لي، لان هو كان مبلول دوبته في ميه، فبدل ما كان في ميه قليله بقى في ميه كتيره، فبقى السولت عادي يعني. تمام؟ عشان المعلومه دي لقيت ناس بتتلخبط فيها. بس فهتلاقي ايه بعدها؟ ان هو يطلع صوديوم سلفيت. قلت لك انا مش مهتم، الاثنين دي تنزل هنا والاثنين دي تنزل هنا، 2 و2 يطيروا بعض، فكده انا عامل لها بالانس. هتكتب ايه بعدها؟ ام اي وفي اي وان اي وام بي وفي بي وان بي. هتلاقي ان هو مديك حاجات الاسيد وطالب حاجه من حاجات البيز. حلو. هقول لك على حاجه بقى وتركايه بسيطه. مره مش هيبقى مديك الفي بي والام بي، ليه؟ عشان هتجيب النمبر اوف مول تطلع تعوض بيها فوق على طول بالنمبر اوف مول، وساعتها دي مساله سهله وهتخلص على طول. انما في مره هيبقى مديك الفوليوم. ليه؟ هقول لك على حاجه، انا دلوقتي الصوديوم كربونات ده ممكن ادوبه في بيكر 1 لتر، وممكن ادوبه في 25 مللي. طب هل انا لو دوبته في 1 لتر هروح اعمل ال1 لتر تايتريشن هقعد لبكره بقى؟ لا، هقوم واخد منه 25 مللي اعمل له. طب لو اخدت منه 25 مللي فوليوم، ايه العلاقه بين ال1 لتر وال 25 مللي؟ ايه الحاجه الثابته؟ الكونسنتريشن. فهيديني الفوليوم اللي هو ال 25 مللي، منه اجيب الكونسنتريشن، ومن الكونسنتريشن ده اجيب النمبر اوف مول في ال1 لتر، واطلع بال1 لتر فوق، اطلع بالنمبر اوف مول اشتغل بيه فوق، عشان النمبر اوف مول اقدر اجيب منه الماس، واحنا متفقين ان احنا عايزين فوق الماس. انا عملت شويه راب هنا دلوقتي بس، يا رب تبقى فهمت الفكره. هي دي الفكره كلها، ان ايه؟ لما باخد حته صغيره من حاجه كبيره بيبقى الكونسنتريشن اللي ثابت، فياخد حته صغيره بالفوليوم فتجيب منه ايه؟ الكونسنتريشن، ولما تجيب الكونسنتريشن تضربه في الفوليوم بقى الكبير، عشان من الفوليوم الكبير انت كده جبت كل كميه الصوديوم. طب ايه المشكله لو ضربته في الفوليوم الصغير؟ انت كده جبت كميه الصوديوم الصغيره، انا عايز الصوديوم كربونات كلها مش الكميه الصغيره. يا رب تبقى فهمت الحته دي عشان بتوقع ناس كتير. بس انما ممكن ابقى دوبته في 25 مللي على طول، ولو دوبته في 25 مللي على طول مش هيقولها لك اصلا، ساعتها مش هيقولها لك، هيقول لك ان انا دوبت الكميه كلها، وتجيب النمبر اوف مول من هنا على طول وتطلع بيه على فوق.
فهمت الفكره، الفرق بين ان هو يدوبه في حاجه كبيره وان هو يدوبه في حاجه صغيره وتطلع على فوق. السؤال ده كان تقريبا موجود في السيشن 22، هحاول اجيبه في اخر الفيديو لو لحقت احله معاك. بس يا رب تبقى جمعت الفكره. تاني حاجه بيربط بيها مين؟ ممكن يجيب لك 2 مساله بريسبتيت في بعض، او مساله ووتر فوليتلايزيشن وبريسبتيت. يعني يجيب لك 2 مساله بريسبتيت في بعض، دي بقى بيجيبها كتير قوي. بقول لك استنى، انا هجيب اسئله الامتحان، بس انا كان مهم عندي الفكره دي عشان الفكره دي بتيجي كتير قوي يعني، بجد هي مهمه. بس ثانيه كده هجيب لك 3 اسئله امتحانات نحلهم مع بعض، نفهم الفكره واتكل على الله انا بقى. وحاجه تانية ممكن نقولها اللي هو قانون الدايليوشن، هو بدأ يركز عليه آخر فترة. وفكرة الدايليوشن إيه؟ فكرة الدايليوشن إن أنا بخفف، يعني بزود مية. طب أنا زودت مية، هل في حاجة هتتأثر؟ اللي هي إيه اللي هتتأثر؟ النمبر أوف مول، هل هو هيتأثر؟ لا. فالفكرة كلها إن هو ثابت، فعشان كده بقول لك إيه؟ M1 V1 equal M2 V2. ليه ايكوال بعض؟ عشان النمبر اوف مول ثابت، لان انت زودت ميه. هي دي الفكره كلها، وحاجه قانون بقى بيلعب عليه. بس خد بالك بس من ان هو زود الميه increase to 100 ملم، ده كده الفوليوم 2 بقى كام؟ 100 مللي. انما انكريز باي 100 مللي، كده فوليوم 2 ايكوال فوليوم 1 بلس 100. ليه؟ لان هو زود هنا 100 مللي، انما هنا زود لحد ال 100. يعني خد بالك من الفرق ده. تعال نشوف سؤال الاكسبيرمنتال ده اللي بيقول لك ايه. 0.125 مول من الهوت كونك سلفوريك عمل رياكشن مع الصوديوم نيتريت والبريديوس نيتريك اسيد. عايزك تاخد بالك من فكره البريديوس نيتريك اسيد، تاخد بالك ان دول ايه؟ مسالتين. من هنا ده بدا السؤال الثاني. نيوتراليزد ب 200 مللي اوف ان اي او اتش. تمام. اول حاجه اعملها في السؤال ده اشوف هو طالب معلومه عن مين. طالب معلومه عن الان اي او اتش اللي هي فين؟ في السؤال الثاني. يبقى اقسم بالله انا هحل السؤال الاول الاول. طب لو كان بقى طالب معلومه عن السؤال الاول، يبقى اكيد هحل الثاني الاول، فاهم؟ عشان هو اكيد مش هيديها لك بالبساطه دي. فانا كده عرفت ان انا هحل بتاعت ال H2SO4 الاول. فال H2SO4 اكتب الرياكشن بتاعها مع الصوديوم نيتريت. انا بوريك، وانا مش فاهم اي حاجه في المساله، انا بوريك انا فكرت ازاي اهو. وال2 طبعا تنزل هنا اهي، فهيطلع Na2SO4 بلس 2HNO3. اخدت بالك ان ده البريديوسد نيتريك اسيد اللي هو بيتكلم عليه، ومديني معلومه عن ال H2SO4 ب 0.125 مول. يبقى هو اكيد عايزني اخد الاثنين مع بعض. اهو كتبت الاثنين جنب بعض، و2 HNO3 ده ب 0.125 مول هيديني اكس مول. اهو ليه انا عملت كده؟ عشان هو مديني معلومه عن ده وطالب عن ده. طب ما هنا ال1 اهي، ال1 البالانس ينزل يديني 2، هلاقي ان الاكس طلعت ب 0.25، وكده اخدت المعلومه اللي هو عايزها من السؤال الاول. يبقى هو عمل السؤال الاول او الجزء الاول في السؤال ليه؟ عشان اجيب منه المعلومه دي بس. ملوش اي تلاته لازمه. بدل ما يجي يقول لك نمبر اوف مول اتش ان او 3 كذا، قال لك البريديوسد من رياكشن كذا وكذا، هتوه. هي بس هو دخلت بعدها النيتريك اسيد نيوتراليزد، يبقى دي مساله ايه؟ نيوتراليزيشن، عمل الاثنين في بعض. يبقى هكتب ال اتش ان او 3 بلس ان اي او اتش. هل محتاج اكمل بقيه الرياكشن؟ مش محتاج. ليه؟ لان انا عارف ان ده الاو اتش تنزل هنا والاتش تنزل هنا وخلاص، وواحد وواحد مش هينزل اي حاجه. واكتب ام اي في اي ان ايه. تاخد بالك هنا ايه؟ ان انت معاك النمبر اوف مول، فانت عارف ان انت هتشيل دول على طول وتكتب مكانهم 0.25 والان ايه بواحد. هو عايز ايه؟ عايز كونسنتريشن ال ان اي او اتش. طيب ما انت معاك الفي بي ايكوال 200 مللي، ما تنساش تضربها في 10 باور نيجاتيف 3 عشان انا بستخدم اللتر. والام بي هنا ايكوال والان بي ايكوال 1. كان ناقص لك مين؟ الام بي. تعرف تجيبها من الرول؟ هتجيبها من الرول على طول. تقريبا هتطلع هنا، غالبا هتطلع 1.25، بس انا مش متاكد الصراحه لان انا حاسبها بدماغي. بس هي تقريبا هتطلع كده عشان هي 5 اوفر 4. بس هي دي الفكره كلها. المهم عندي ان انت تبقى لقطت الفكره، يبقى فهمت فكره ان هو يجيب لك يضم لك سؤالين في بعض. دي اللي مهمه عندي، بدل ما هيجي يقول لك معلومه هيجيب لك سؤال تجيب منه المعلومه تخش بيها على السؤال الثاني. هي دي الفكره كلها. شايف كل ده؟ انت اول ما تشوفه هتتخض، انا عارف، بس هي فكرتها بسيطه مش رخمه. فاهم قصدي؟ ماشي. يا رب صوتي ما يزعجكش يعني، بس ماشي. هنا هو ده سؤال في 2024 بيتكلم عن الكوانتيتي اوف ووتر تو بي ادد ل 100 مللي اوف 0.4 دي مولر. انا اللي نسيت اكتبها يعني، بس هي كانت كونسنتريشن واضحه لل H2SO4 السلفوريك اسيد تو بي دايليوتد 8 مللي اوف الدايليوتد اسيد. يبقى هنا دي مساله وهنا دي مساله. is neutralized by كام؟ باي 20 مللي اوف KOH. وطالب required volume of water اللي هو طالبه في اول مساله ولا في تاني مساله؟ في اول حته. يبقى اكيد هنحل تاني حته الاول وهنروح نكتبها اهو. نكتب الرياكشن اللي هو حط H2SO4 على KOH، وكده كده دي باينه ان هي نيوتراليزيشن عشان هو قال نيوتراليز. هل انا محتاج اكمل بقيه الرياكشن؟ مش محتاج. ال2 دي تنزل هنا وال1 تنزل هنا وخلاص. وكل اللي هكتبه
ام اي في اي ان اي وام بي في بي ان بي. الام اي بكام؟ دي اللي انا عايز اجيب الكونسنتريشن عشان هي اللي هتربط. الفي اي ب 8 تايمز 10 باور نيجاتيف 3، ما انساش ان هي باللتر. والان اي 1، الان بي 2، وقال ان هو 20 مللي اهي 20 تايمز 10 باور نيجاتيف 3، والام بي 0.2. هتعرف ازاي ان دي كونسنتريشن؟ بيبقى كاتب جنبها مولر، انا اللي ناسي مولر بس يعني مش اكتر، فبتبقى باينه بس. ومن هنا كله هتجيب الام اي اللي هو كونسنتريشن الاسيد، هيطلع دي 10 10 على 8 5 على 4 يطلع 1.25 برضه، مش عارف ايه علاقتي بالرقم ده. ماشي حلو كده، احنا خلصنا اول مساله وعرفنا ان كونسنتريشن الاسيد كام؟ 1.25. هو محتاج الفوليوم اوف ووتر تو بي ايه؟ تو بي ادد. هو كان طالب الفوليوم اوف ووتر تو بي ادد. فكل اللي انا هعمله ان انا هروح اعمل مساله دايليوشن عاديه جدا، ان M1 V1 equal M2 و ال V1 بلس الفوليوم ادد. ليه ال V1 بلس الفوليوم ادد؟ لان هو عايز الفوليوم الادد. طب ما فوليوم 2 هو عباره عن ايه؟ الميه اللي هو الفوليوم اللي كان عندي اللي هو ال 100 مللي زائد الميه اللي انا زودتها عليه، عشان كده V1 بلس ال V. وM2 معايا اهي جبتها ب 1.25. وكده عندي ايه؟ وهو قايل لك ان هو 100 مللي و0.4 اهو، هنا 0.4 وهنا 100 مللي وهنا 100. وكل اللي انا هعمله ان انا هجيب الفي ده احسبها ويطلع لي الفي ده على طول. بس فالفكره كلها ان هو بدل ما يجي يديك الام 2 على طول، احنا ده اللي كان ناقصنا، بدل ما يجي يديهولك على طول لف ودار عليك واداهولك في مساله. هي دي فكره ان هو يربط لك مسالتين في مساله. فانت كل اللي هتعمله ايه؟ تعرف هو ربطها لك فين ان هم مسالتين في مساله، وبعدها تبدا تشوف هو طالب معلومه عن اول سؤال ولا تاني سؤال. لو طالب معلومه عن التاني ابدا بالاول، لو طالب معلومه عن الاول ابدا بالتاني. بس يعني يا رب الموضوع يبقى فكه، ومش هعرف اطول اكتر من كده. كنت عايز احل مسألة اكتر من كده بس مش هعرف. فبس